توقعات الأهلي تتوالى ومفاجآت الأهلي لا تنتهي. عندنا النهارده أخبار ومفاجآت كتيرة جدا وكواليس أول مرة هتسمعوها وحصري مع عمرو الدسوقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حباب عمرو الدسوقي في كل مكان، وزي ما متعودين قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنسوش الشير واللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، ودعما لأخوكم عمرو الدسوقي. تابعوا الحلقة للنهاية وهتعجبكم 100%. قبل ما ابدا في اخباري المهمه، معلش يعني هسيبها شويه. قبل ما ابدا في اخباري المهمه ديت عندي كام خبر كده هنتكلم عليهم بسرعه. اول خبر وهو تصريحات مصطفى شلبي. تصريحات مصطفى شلبي اللي اثارت السوشيال ميديا من امبارح للنهارده. ليه كل لعيب يطلع على احد القنوات، والله اذا كان اهلي لعيب داخل الاهلي او لعيب موقع للزمالك او لعيب موقع للاسماعيلي، ليه بتحطوا نادي تاني ككارت حشر عشان توصل لقلب الجمهور الفلاني؟ يعني انت يا مصطفى شلبي رحت نادي الزمالك خلاص انتهت، ادي نادي الزمالك بقى بقلبك وروحك وكل حاجه وشارك معاهم في بطولات وهات لهم عشان توصل لقلب الجمهور. مش توصل لقلب الجمهور بالكلام ان انت تحط كنادي تاني كارت حشر عشان توصل انا فضلت نادي فلاني عن النادي الفلاني. وده اللي قاله مصطفى شلبي امبارح في احدى القنوات لما طلع واتكلم وقال انا كان نادي الاهلي مقدم عرض اكبر من نادي الزمالك، ولكن فضلت نادي الزمالك عن النادي الاهلي عشان انا زملكاوي. وناقص كان يقول لك انا كنت قلت الصوره عشان خاطر اروح اتفرج على الزمالك في البطولات وعشق لنادي الزمالك والكلام اللي احنا فاهمينه وبنسمعه. مش لازم توصل للجمهور بالكلام ده. الجمهور الواعي واللي فاهم واللي بيعشق نادي الزمالك بجد مش هيفهم الكلام ده، هيفهم ان انت عامل ازاي في الملعب. روحك ازاي، حتى لو كنت يا عم اهلاوي وانت رحت زمالك رحت الزمالك، روحك ازاي في الملعب. وهدي مثل بامام عاشور. امام عاشور انا مقتنع ان هو زملكاوي، زملكاوي الراجل، بس بيدي للنادي الاهلي وبيلعب في النادي الاهلي ايا كان بقى، قعد شهرين قعد سنه قعد سنتين داخل النادي الاهلي، الراجل بيدي النادي الاهلي بيلعب بروحه بالنادي الاهلي. هو انتماء مش بتاعتي، ده احتراف، وانا هفضل اقول الكلام ده كله. فانت بالتالي لما تروح نادي تاني ما تجيبش سيره نادي تحطه كارت حشر. ففي الاخر انا مش هرد عليك، او احنا او السوشيال مش هيرد عليك، انا هخلي رئيس نادي الزمالك هو اللي يرد عليه. وفعلا رئيس نادي انبي، انا اسف، هو اللي رد عليه في الاخر. وقال له ايه؟ وقال ايه؟ رئيس نادي انبي طلع بتصريح النهارده وقال اني كان عرض الاهلي مقدم عرض لشراء مصطفى شلبي، وكان مصطفى شلبي، ركزوا بس الكلام، كان انتمائه للنادي الاهلي وانه يروح النادي الاهلي، ولكن نادي الزمالك قدم عرض اكبر من نادي الاهلي، عشان كده كفه الزمالك هي اللي طبت، واحنا فضلنا العرض الاكبر لنادي الزمالك المادي، وبالتالي اثرنا على مصطفى شلبي عشان يروح نادي الزمالك. ولو كان مصطفى شلبي راح النادي الاهلي كان اداؤه هيبقى افضل من اداؤه الحالي داخل نادي الزمالك، عشان خاطر نفسيته كانت هتبقى مرتاحه اكتر. رئيس نادي الزمالك يا مصطفى شلبي اللي رد عليك، مش احنا اللي ردينا عليك. فبالتالي نصيحه لاي لاعب، انت انتمائك ايه؟ وقعت للنادي اللي انت وقعت فيه، خلاص العب بقلبك وبروحك وبكل وجدانك للنادي اللي انت فيه. اوصل لقلب الجمهور بادائك وبرجولك جوه الملعب، وان انت تشارك في بطولات وتساهم في بطولات ان انت تجيبها النتيجه. هو ده الجمهور الفاهم الواعي اللي يقدر ان انت توصل لقلبه، مش الجمهور التاني المستني شويه تصريحات حلوه عشان يرفعك واول ما يلاقي مستواك يقوم قلبك. ولكن معرفش انتوا تقريبا داخل نادي الزمالك هي دي البطوله، ان انتوا تروحوا للنادي المنافس عشان توصلوا لقلب جمهور الزمالك. طيب الخبر الثاني اللي بعد كده عندنا، وهو النهارده كان عندنا النادي الاهلي عنده مباراه وديه مع فرقه النجوم، والاهلي فاز بهدف دون مقابل عن طريق كهربا. المباراه كانت وديه قويه وقدر يشرك فيها لعيبه كتيره، مستر كولر بالاخص اللعيبه اللي هي طبعا مش موجوده في المنتخب عشان مباراه الدوري اللي هم جم عنده مباراه امام فاركو، واستعدادا لمباريات الدوري المتتاليه والضغط اللي هيبقى موجود عنده
وقدر يحرك اللعيبه ويشاركها في مباراه وديه كانت بالنسبه لمستر كولر كانت بنسبه كبيره ناجحه. طيب خبر تاني عندي وهو في دلوقتي اقاويل كتيره وعلى السنه بعض الاعلاميين اللي يعتبروا منتميين للنادي الاهلي بيوصلوا حته انا مش حاببها، انا عن نفسي كعمر مش حاببها، وهي بنحاول يا جماعه لو كابتن الخطيب نريح اللعيبه، الدوري مش مهم السنه دي، ما يركزش في الدوري، مش مشكله لو اهلي ما خدش الدوري، المهم يريح اللعيبه للبطولات اللي جايه، عنده كاس عالم شهر 12، عنده بطوله افريقيا اللي هتبدا في نص في شهر 8 اللي جاي، وكمان الدوري هيبقى ممتد لنص 8، فيبقى ضغط كبير جدا على اللعيبه زي ما عملها قبل كده، ريح اللعيبه، وبالتالي اثمر موضوع راحه اللعيبه دي لبطولات اخذها ومستواه اتحسن في جميع البطولات اللي شارك فيها النادي الاهلي. كلام جميل وحلو جدا، اللعيبه ريحت وساهمت وجابوا بطولات بعد كده موسم ورا التاني بسبب اراحه او الخطوه اللي خدها الكابتن الخطيب في الدوري الموسم اللي قبل الماضي. بس في الاخر في النهايه الموسم لسه بدري عليه قوي. دي حاجه، الحاجه الثانيه كنت انت عندك بطولات افريقيا وبطولات هنا وهنا، فانت كنت عايز تريح الدوري عشان بطوله افريقيا الموسم اللي فات اللي كابتن اللي خدناها اللي الاهلي خدها، فبالتالي كان ليها وقتها، وكان الدوري بنسبه شبه يعني كبير جدا محسوب لنادي الزمالك ساعتها بنسبه كبيره يعني، فبالتالي وشاف اللعيبه كانت مرهقه بنسبه كبيره مش هتاخد الدوري، فلقى نفسه ريح اللعيبه وما قدرش يكمل في الدوري. ولكن احنا لسه في بدايه الموسم، لسه ما كملناش اصلا الدور الاولاني عشان نتكلم في الحته دي. ادي حاجه. الحاجه الثانيه انا واثق جدا في مستر كولر، والكلام وكلمه او تصريح قوي جدا قاله مستر كولر، قاله من قيمه يومين، طلع وقال اني لو خسرت الدوري لا يمكن جمهور الاهلي هيغفر لي. شفت الكلمه؟ لانه وصل الكلام دوت في ودانه واترجم له اني ما تبصش للدوري، ريح لعيبتك والكلام ده كله، فبالتالي قال التصريح ده عشان هو سمع الكلام ده. لو خسرت الدوري جمهور الاهلي مش هيغفر لي، جمهور الاهلي خد على جميع البطولات ان يكسبها وده قدر، ده مستر كولر. وانا واثق جدا في كولر انه يعرف يعمل الروتيشن المظبوط اللي يقدر يخليه يريح لعيبته كويس بين المباريات، وكمان يقدر ينافس على بطولة الدوري. لان انا شايف ان مفيش بطولات خلاص الفترة دي يعني هتشغل دماغ كولر او تشغل دماغ اللعيبه، خلاص هو الدوري الموجود حاليا على اقل تقدير ان يخلص الدور الاولاني ويفرق بكام بونت حتى عن المنافس الاقرب ليه وهو بيراميدز، وبعد كده نفكر في اراحه اللعيبه. على الاقل ممكن تقدير نريحهم حتى على اخر شهر 7 يكون لو الاهلي مشي بشكل كويس وجمع نقط بشكل كويس وفرق عن بيراميدز بكام نقطه، ممكن يفكر في الحته دي. ولكن الوقت الحالي لا. وانا واثق في مستر كولر ان الاهلي كمان عنده فرقتين وثلاثه ان يقدر يعمل توليفه داخل الفريق، ان تقدر في كل مباراه على حسب قوته وعلى حسب فنياتها يقدر يحط التشكيله الصح اللي تلعب مباراه معينه. وانا واثق في مستر كولر هيعمل روتيشن كويس، ولعيبه الاهلي كمان مهيئه له دي دلوقتي، وكل اللعيبه جاهزه، وان شاء الله الدوري اهلاوي بنسبه 100% باذن الله. نخش بقى على اخبارنا اللي كلنا مستنيينها. الاهلي انهى اولى صفقاته الصيفيه الرسميه وهو زين الدين بالعيد. خلال ساعات زين الدين بالعيد في القاهره لتوقيع الكشف الطبي عليه واعلان الصفقه رسميا. اللاعب انهى التعاقد مع خلاص النادي الاهلي مع النادي بتاعه في الجزائر، ووقع على 4 سنوات بداية من الموسم المقبل إن شاء الله مقابل 750,000 دولار. مقابل 750,000 دولار. يبقى دي أولى صفقات الأهلي الصيفية اللي تمت بشكل رسمي. طيب الصفقة الثانية اللي خلال ساعات برضو هيتم إعلانها، وأنا بقول لكم هو بشبه كبير إنها انتهت. هي في شوية رتوش مع
يعني اللاعب ليه كذا وكيل، ليه كذا، فكانت في مشكله، ولكن الموضوع الاهلي خلصه خلاص، وانها القصه دي مع وكيل اعماله وهو اللاعب يحيى عطا الله. انهى اتفاقه الاهلي مع النادي بتاعه الروسي اللي هو موجود فيه حاليا على المقابل المادي، والنادي الروسي وافق على المقابل المالي اللي عرضه النادي الاهلي هو $1,500,000. $1,500,000. وكمان اللاعب وافق على كل شروط النادي الاهلي، وان هو عايز يلعب في النادي الاهلي، والموضوع انتهى خلاص. واقف على التوقيع الرسمي، وكمان يلحق زين الدين بالعيد الى القاهره خلال الساعات اللي جايه، ودي تبقى الصفقه الثانيه اللي ورا زين الدين بالعيد. الصفقه اللي بعد كده واللي هي برضو ماشيه في النطاق ده ولسه بتاعي، ولكن عشان خاطر في عروض جايه للعيبه كتير، في كذا عروض اوروبيه وعروض خليجيه جايه لعيبه، هو محمد كوناتيه. محمد كوناتيه خلاص المدير الفني مستر كولر محتاجه جدا، وقال لاداره الاهلي انا عايزه، وهو بدا التفاوض معاه بشكل رسمي، ومع ان هو اللاعب اصبح فري، اللاعب فري مفيش نادي محتاجه يعني على قوته، اللاعب فري فمن حقه يمضي لاي نادي، ولكن اللاعب جاي له عروض قويه، ولكن برضو اللاعب قال اني عايز يرجع افريقيا. لو رجع افريقيا او خلاص قرر ان يرجع افريقيا هيرجع عن طريق النادي الاهلي، ومقتنع جدا ان يلعب مع النادي الاهلي، والاخص كمان عشان في كاس العالم للانديه 2025. فمحمد كوناتيه بنسبه كبيره تتخطى 90% هيبقى لاعب داخل النادي الاهلي في الصفقات الصيفيه اللي جايه. لسه المفاجآت تتوالى مع النادي الاهلي. الاهلي بيجهز صفقات قويه جدا لبناء فريق قوي يقدر ينافس في كاس العالم 2025. الكابتن الخطيب وده اللي قاله مع مجلس ادارته، عايز يخش بشكل مشرف وليس ان هو بقى ضيف شرف، بشكل مشرف في كاس العالم 2025. والفلوس اللي جايه من البطولات اللي جايه دي كلها مبلغ محترم كبير جدا يقدر يعمل بيه فريق ويبني بيه فريق قوي لكاس العالم اللي جاي 2025. عشان كده بقول لكم لسه المفاجاه جايه، وزي ما قلت لكم في الحلقه اللي فاتت تريزيجيه بيتم التفاوض معاه، زي ما قلت لكم لسه التفاوض شغال معاه مع ناديه. لو السعر مغالى بنسبه كبيره هيجي اعاره لمده موسم، وتريزيجيه ما عندوش مشكله ان يجي النادي الاهلي لو ما جالوش عروض اوروبيه اقوى، ان عايز يلعب كاس العالم مع النادي الاهلي فمفيش مشكله يجي اعاره سنه، وده اللي اتكلم معاه مع كابتن الخطيب. وزي ما قلت لكم لسه المفاجآت جايه كتير جدا مع النادي الاهلي الفتره اللي جايه، وانتظروني في مفاجآت اكتر واخبار حصريه مع عمرو دسوقي وجديده. يا رب اكون وفقكم النهارده باخبار مهمه، واشوفكم اخبار جديده مع عمرو دسوقي.